لو سمحت، في سلبادين فوار؟ الاقي عندك سلبادين فوار، وصل السلبادين فوار، رجع السلبادين فوار، متى يجي السلبادين فوار؟ واضح جدا انه ما كانش مجرد مسكن للألم. من الطبيعي بالنسبة لي كصيدلي اني اسمع عن مدمني الخمور والكوكايين والهيروين والحشيش والشابو او حتى مدمني التدخين، وما استغربتش لما عرفت ان في ناس ادمنت على البريزولين والريفاكود والمنتكس شراب والكودافين، يعني ما جاتش على السلبادين. اصل ما خبيش عليكم، كنت وصلت لمرحلة الانبهار قبل كده لما عرفت بجد مش هزار ان في ناس ادمنت على اكل الرمل وناس تانيين مدمنين اكل طين. فعلا الادمان ده مزاج. المهم، اهلا بيكم. في الفترة الأخيرة اتحول كتير من مستخدمي السلبادين فوار من مرحلة التعود إلى مرحلة الإدمان، وأصبح سلبادين فوار بالنسبة لهؤلاء بعد ما كان مجرد مسكن للألم بيستخدموه عند اللزوم احتياج يومي لا يمكنهم الاستغناء عنه، خصوصا بعد ما استمروا في تعاطيه لشهور أو ربما لسنوات. وبعد ما كان سلبادين فوار متوفر ومتاح بدون أي رقابة أو وصفة طبية، فجأة ظهرت أزمة مع اختفائه من الصيدليات، وبدأ سيل من الاعترافات بالتعود عليه من المستخدمين اللي وصل الحال ببعضهم لحد الإدمان باعتراف الكثير منهم. إيه هو السلبادين؟ وإيه هي تركيبته؟ وإيه هي استخداماته؟ وما هي الجرعة المسموح بها؟ وهل فعلا بيسبب الإدمان؟ وإذا كان بيسبب الإدمان، إيه هي الطريقة الأسهل والأأمن والأكثر فعالية للإقلاع عنه؟ وما هو بديل السلبادين اللي بيحمل نفس التركيبة ومتوفر في الصيدليات حاليا؟ كل الأسئلة دي هجاوبكم عليها في الدقايق اللي جاية، خليكم معايا. السلبادين هو عبارة عن واحد من أفضل الأدوية الهامة والمسكنات القاتلة للآلام المتوسطة والشديدة، ومتوفر في الصيدليات على هيئة كبسولات وأقراص فوارة، ويعتبر دواء سلبادين من أقوى وأسرع مسكنات الألم، واللي ليها جودة عالية وتأثير قوي، خصوصا الأقراص الفوارة اللي بتدي راحة فورية من الألم عقب تناولها مباشرة نظرا لسرعة امتصاصها. لكنه أيضا يعتبر من الأدوية الخطيرة بجرعاتها العالية، خصوصا إذا تم استخدامه لمدة طويلة وبشكل عشوائي. استخدامات السلبادين: السلبادين يستخدم في علاج آلام الروماتيزم والكسور، آلام الظهر والتهابات العضلات والأوتار، الصداع بأنواعه العادي والنصفي، ويستخدم أيضا كخافض للحرارة ومضاد لأعراض نزلات البرد الشائعة والإنفلونزا الموسمية، كما يستخدم أيضا كمسكن فعال في حالات آلام الأسنان وآلام الدورة الشهرية وعرق النساء. التركيبة والمكونات: السلبادين بيتكون من 3 مركبات: باراسيتامول 500 مللي جرام، وده من أشهر وأقدم المواد المسكنة للألم والخفض للحرارة. كافيين 30 مللي جرام، واللي بيعمل كمنبه للأعصاب وبيزود من فعالية الباراسيتامول، ولحد كده عادي جدا. أما المركب الثالث فهو كودايين فوسفات 8 مللي جرام، قاتل للألم، بينتمي لعائلة المسكنات الأفيونية القوية، والجرعات العالية منه هي اللي بتسبب التعود والإدمان وأعراض الانسحاب، وهي المادة اللي عليها الكلام، واللي معظم المستخدمين بيستخدموا كميات كبيرة من السلبادين بسببها للحصول على إحساس النشوة والسعادة. هنلاحظ هنا ان تركيبة السلبادين تشبه الى حد كبير تركيبة البنادول اكسترا، مع اضافة 8 مللي جرام كودايين فوسفات كفارق بين التركيبتين. اما عن جرعة السلبادين فهي نفس جرعة البنادول اكسترا، كبسولتين كل 6 ساعات او قرصين في نص كوباية مية كل 6 ساعات، والجرعة القصوى هي 8 كبسولات او 8 اقراص يوميا. اما عن سؤال ما اذا كان السلبادين بيسبب الادمان، فالإجابة بشكل قاطع هي نعم. السلبادين قد يتسبب في نوع من التعود والإدمان إذا تم استخدامه بشكل عشوائي لمدة طويلة، نظرا لاحتوائه على مادة الكودايين، والتي تعتبر إحدى المواد المخدرة المشتقة من الأفيون الطبيعي، والتي تؤثر على الجهاز العصبي المركزي. تحذيرات الاستخدام: السلبادين غير آمن تماما مع الحمل والرضاعة، ويجب ألا يستخدم مع الأطفال أقل من 12 سنة، ومن الأفضل استخدام السلبادين بجرعات أقل ولمدة لا تزيد عن 3 أيام حتى لا يتسبب في التعود أو الإدمان.
نتجنب مع تناول السولبادين تناول المشروبات الغازية والشاي والقهوة وباقي المنبهات اللي ممكن تسبب اضطرابات في النوم وعدم انتظام في ضربات القلب. كما يجب تجنب تناول أي مسكنات أخرى بالتزامن مع تناول السولبادين. بديل السولبادين فوار. السولبادين فوار غير متوفر حاليا في الصيدليات، ومش عارفين هيرجع تاني ولا لا. يعني غالبا مش هيرجع، وحتى لو رجع مش هيبقى السولبادين بتاع زمان. لكن المتوفر حاليا فقط في الصيدليات هو السولبادين كبسول، وده نفس التركيبة ونفس الفعالية، لكنه بيحتاج وقت أطول قبل تسكين الألم. أما عن بديل السولبادين فوار المتوفر حاليا واللي بيحتوي على نفس التركيبة تماما فهو فيفادول بلس أقراص. فيفادول بلس بيحتوي على نفس المواد الفعالة: بارستامول 500 ملغ جرام، كافيين 30 ملغ جرام، كودايين فوسفات 8 ملغ جرام. وأما عن رأيي فمن الأفضل استخدام مسكنات قوية وفعالة وخالية من الكودايين زي الكاتافاست سريع الذوبان والبونستان والكيتولاك والبروفين. طريقة الحفظ: السولبادين يحفظ في درجة حرارة الغرفة أقل من 25 درجة مئوية بعيدا عن الرطوبة وعن أشعة الشمس، يعني لا يترك بالسيارة ولا يوضع في الثلاجة. وصلنا لأهم نقطة وهي طريقة الإقلاع عن إدمان السولبادين. العلاج لازم يبدأ فورا علشان يكون أسهل، ولازم نتعامل مع الأعراض الانسحابية باحترافية علشان ما نوصلش لأي انتكاسات، ومن هنا كان الإشراف الطبي مهم جدا. لكن نقدر ندي توصيات سهلة وبسيطة. في البداية لابد من تخفيف الجرعة بشكل تدريجي، ونستخدم مسكن آخر فعال ضد الألم، وبالطبع لازم يكون خالي من الكودايين. استخدام فيتامين سي بشكل يومي، واستخدام حبوب الثوم أيضا كل يوم. ومفيش أي مانع من زيارة الطبيب النفسي المختص إذا كنا فعلا محتاجين لتأهيل نفسي. اعملوا لايك للفيديو وسبسكرايب للقناة، ولو عندكم أي أسئلة أو استفسارات اكتبوها في الكومنتات وهرد عليكم فورا. دمتم في أمان الله. سلام.